منذ بداية الخليقة، فالحروب والصراعات لها شأن كبير في هذه الحياة، ابتداء من قابيل وهابيل حتى يومنا هذا. فالحروب تحدث ما بين أشخاص مقربين وأصدقاء وأهل، وتحدث بين دول كبيرة تزعزع اقتصادهم، فالحياة بأجمعها هي حرب كبيرة. لذا هل سألت نفسك عزيزي المشاهد عن أطول حرب حدثت في تاريخ العالم؟ أهلا بكم في قناة ميزاب، متابعتكم شرف لنا، فضغطة زر الاشتراك والإعجاب تعني الكثير. منذ عام 1337 ميلاديا بدأت حرب بين الإنجليز والفرنسيين، واستمرت الحرب لعام 1453، وتم تسميتها بحرب 100 عام نظرا لاستمرارها 115 عاما. من الوارد أن لكل نتيجة سببا، وسبب حرب 100 عام هو وجود نزاع حدث بين السلالات الحاكمة، وهذا كان بسبب تشكل ولاية على ضفتي القناة الإنجليزية بعد غزو النورماني على إنجلترا الذي كان بقيادة الدوق ويليام. استلم ملوك الإنجليز دوقية غوين في فرنسا، لكنهم كانوا كارهين أن يبدوا ولاءهم للملوك الفرنسيين، وزادت مخاوفهم من السيطرة المتزايدة للسلطة الفرنسية. وهذه لم تكن أسبابا حقيقية مباشرة للحرب، بل كما يطلق عليها البعض هي أسباب صورية. لكن السبب الأول من الأسباب المباشرة هو أن ملك إنجلترا في ذلك الوقت إدوارد الثالث كان مستاء من عدم وفاء ملك فرنسا فيليب السادس بتعهداته له باسترجاع القسم المأخوذ من دوقية غوين الذي تم الاستيلاء عليه من قبل تشارلز الرابع. أما السبب الثاني هو أن الإنجليز كانوا يحاولون باستمرار السيطرة على منطقة فلاندرز، وهذه المنطقة هي سوق له شأن كبير لصناعة وبيع الحرير الإنجليزي، وأيضا كان مصدرا للقماش. هذه الأسباب كانت مباشرة وحقيقية، لكنها لم تكن بأسباب لاندلاع حرب بين إنجلترا وفرنسا. فالسبب الأهم هو دعم فيليب السادس ملك فرنسا لاسكتلندا ضد إنجلترا. وبعد هذه الأسباب التي ذكرت بدأت حرب 100 عام في عام 1337 ميلاديا، وهذا بسبب نية ملك إنجلترا في الاستيلاء على لقب ملك فرنسا فيليب السادس. وسرعان ما باشر ملك إنجلترا غزو فرنسا من خلال دخوله البلدان المنخفضة، وهذا الأمر كان بين سنتي 1339 و 1340. استطاع ملك إنجلترا أن يحقق بعض الانتصارات الصغرى، بالإضافة إلى تمكنه من هزيمة الأسطول الفرنسي في معركة سلويس، وبعدها استطاع الفوز أيضا في معركة كريسي عام 1346، وقام بمحاصرة مدينة كاليه التي أخيرا استسلمت في عام 1347. وبعد هذه المعركة بما يقارب 10 سنوات فازت إنجلترا في معركة بواتيه التي انتهت باعتقال ملك فرنسا جون الثاني، ووقعت معاهدة بريتيني في عام 1360، وذلك بعد حدوث مفاوضات استمرت لمدة طويلة. وهذه المعاهدة أدت إلى سيطرة إنجلترا بالفعل على مدينة كاليه ومعظم منطقة كويتين، واستطاعت أن تحصل على فدية كبيرة في مقابل فك أسر الملك الفرنسي الذي تم اعتقاله في معركة بواتيه. رشفة قهوة من ميزاب. بعد فترة زمنية قليلة اشتعلت مرحلة جديدة من مراحل حرب 100 عام، وهذا بعدما أجبر النبلاء الجاسكونيون التابعون لمنطقة غاسكونيا الموجودة في غرب فرنسا ملك إنجلترا إدوارد الأمير الأسود بدفع ضريبة كبيرة لما سببه، وهذا الأمر كان سببا في اتجاهه للملك تشارلز عام 1369. استمرت مناوشات بين الجيشين ل4 أعوام حتى استطاع القائد العسكري برتراند دو غيسكلين استعادة معظم الأراضي الفرنسية المحتلة. لم ينتهي الأمر عند ذلك، فقد جدد الملك هنري الخامس المطالب الإنجليزية في عام 1415، واستطاع أن يستولي على منطقة هارفلور الفرنسية، وهزم فرسان فرنسا في منطقة إيجينكورت. وبعد 4 أعوام في عام 1419 تمكن الملك هنري الخامس من إخضاع منطقة نورماندي بمساعدة دوق بورغوندي، وكان يطلق عليه لقب جان الشجاع. لكن ابن جان الشجاع فيليب استطاع أن يسوي الخلافات بين هنري الخامس وتشارلز الرابع، وتشارلز اعترف بتوريث حكم فرنسا لهنري. الأمور لم تتم تسويتها، بل استطاعت البطلة الشعبية جان دارك أو ما تعرف بعذراء أورليانز في عام 1429 برفع الحصار عن مدينة أورليانز، وقابلت تشارلز السابع ملك فرنسا في ريميس. تم أسر جان دارك وإعدامها لاحقا عن طريق البورغنديين بعدما سلموها للإنجليز مقابل الأموال، لكن هذا الأمر
لم يمنع انتصارات فرنسا المتتالية، فقد تحالف تشارلز مع البورغنديون في عام 1435 واستطاعت فرنسا أن تسيطر على منطقة نورماندي، بالإضافة إلى سيطرتها على منطقة غوين كاملة عدا بوردو. المرحلة الأخيرة من حرب 100 عام كانت بعد سقوط مدينة بوردو في عام 1453، ولم يتبقى لإنجلترا سوى مدينة كاليه، ولم تستطع فرنسا استعادتها إلا بعد الحرب ب100 عام تقريبا، وتحديدا في عام 1558. وحرب 100 عام تعد من أكثر الحروب الدموية في تاريخ البشرية، وكانت لها العديد من السلبيات على شعوب الدولتين، لكن سلبياتها على الشعب الفرنسي كانت أكثر، فقد سببت حرب 100 عام في بؤس كبير للشعب الفرنسي، وهذا كان بسبب إهدار مساحات أراضٍ زراعية كبيرة من خلال فترة الحرب، بالإضافة إلى مرض الطاعون الذي كان منتشرا في هذه الفترة. كانت أيضا المناطق الريفية في فرنسا في خوف وذعر بشكل مستمر من هجمات اللصوص، إضافة إلى الحروب الأهلية التي انتشرت وتسببت في زيادة الدمار والتفكك الاجتماعي. وقد مهدت حرب 100 عام لنشأة فرنسا الجديدة، بينما كانت لها نتائج كثيرة حاسمة بالنسبة لإنجلترا، وخسرت إنجلترا نفوذها على المستوى القاري، فقد كانت تسعى كثيرا لتوسيع نفوذها على المستوى البحري. وهنا فقد انتهت حرب 100 عام واستطاعت أن تزهق الكثير من الأرواح البريئة، وكان السبب مصالح شخصية وزيادة نفوذ. انتهت هذه الحلقة من ميزاب. إن كنت تريد أن تعرف المزيد عن أكثر القصص والكائنات والأماكن غموضاً وغرابة حول العالم، ندعوك أن تشترك في القناة وتفعل زر الجرس ليصلك جديدنا أولاً بأول. قناة ميزاب، عمق الطرح ومتعة المعرفة.